كنطلقوا هذا الدواء هذا للبحيره. دابا نشرح لكم كيفاش. هادي راه خويناها، هادي خويناها، هادي راه خويتها. تشوفوا معايا طلقنا هاد الدواء هذا تسمى بازوكا، راه كاين اللي غادي يعرفوا بازوكا. طلقنا على حسب المن بوعسال، طلقنا من نطلقوه في ال tuyau. تشوفوا معايا طلقنا هاد الدواء هذا تسمى بازوكا، راه كاين اللي غادي يعرفوا بازوكا. طلقنا على حسب المن بوعسال، طلقنا من نطلقوه في ال tuyau، حيت ما يمكنش لينا نرشو دروك البحيرة مغطيه. طلقنا الاناناس باش يحاول يعاوننا فيه، ما يكونش لينا في البلاد، ما يخلقوش لينا شي حشرات ولا شي حاجة في البلاد. مازال البحيرة ما كاين كركوب، ما كاين مهايه، ما كاين والو، اللهم نطلقوا عليها في ال tuyau. من بعد ان شاء الله يدخل الحال نعريوها، غادي نرشوها بمبيد اخر ان شاء الله. هذا من جهة. من جهة ثانية انتم شفتوني كي درت installation اخر، ها ركبت هذاك. شوف هاد ال citerne الاخرى هادي درت فيها الخناشي ديال الغبار، السماد ديال البهايم، هو هذاك اللي كنت حاط ليه جدو. انتم شوفوا الماء ديالو كي داير. هذا درتوها البارح العشية، الماء كحل بدا كيعطي العصير، هو مديور في الخناشي، شتيه مديور في الخناشي باش يعطينا العصير. هذا مزيان للبحيره، ما طبيعي ماشي هذا ديال البهايم، صحي. عندها منين برانشيتها دابا تحل ديك الفانا اللي هي ديال 50 كيتجر، هذا يمشي فعود l'engrais. غنزيد citerne اخرى ثاني هنا ونزيد بحال هذا الشكل هذا، نعاونو شوية. هذا مزيان للبحيره، كيعطيها فائدة كثيرة اكثر من les engrais، زائد الغبار اللي كاين في الارض تما، وزائد المسائل الاخرى. ونطلبوا من الله التيسير، نطلبوا من الله التيسير. شتي راه خصك توقف عليه بيديك وتطلقو. مثلا الا كان معاك خدام، مع خدام ديال الاجرة، خدام تتخلصو بالاجرة، اغلبية ديال الخدامة فيهم شي حاجة مزيانه وشي حاجة شوية. كتوصي مثلا، تجي تقول ليه عمر هاد ال citerne وخويا جوج يطرو ديال الدواء وطلقها مثلا 3 les vannes ولا 4 على حسب ليكطارات اللي عندك، توصية ما يديرش داكشي اللي قلتي ليه. يقدر يطلق جوج قرعات وما يعمرش هاد ال citerne حتى الفوق. يقدر الا بغيتي تطلق انت نص ساعة اللي تزيد الدواء ديال ثلث ساعة اخرى من فوق، من بعدها تطلق ثلث ساعة اخرى، يقدر هو ما ينظمش ليك هذاك الشيء، وتقدر النتيجة ما تنجحش ليك. هذا من جهة. من جهة ثانية انتم شفتوني كي درت installation اخر، ها ركبت هذاك. شوف هاد ال citerne الاخرى هادي درت فيها الخناشي ديال الغبار، السماد ديال البهايم، هو هذاك اللي كنت حاط ليه جدو. انتم شوفوا الماء ديالو كي داير. هذا درتوها البارح العشية، الماء كحل بدا كيعطي العصير، هو مديور في الخناشي، شتيه مديور في الخناشي باش يعطينا العصير. هذا مزيان للبحيره، ما طبيعي ماشي هذا ديال البهايم، صحي. عندها منين برانشيتها دابا تحل ديك الفانا اللي هي ديال 50 كيتجر، هذا يمشي فعود l'engrais. غنزيد citerne اخرى ثاني هنا ونزيد بحال هذا الشكل هذا، نعاونو شويه. هذا مزيان للبحيره، كيعطيها فائدة كثيرة اكثر من les engrais، زائد الغبار اللي كاين في الارض تما، وزائد المسائل الاخرى. ونطلبوا من الله التيسير، نطلبوا من الله التيسير. شتي راه خصك توقف عليه بيديك وتطلقو. مثلا الا كان معاك خدام ديال الاجره، خدام تخلصو بالاجرة، اغلبية ديال الخدامة فيهم شي حاجة مزيانه وشي حاجة شوية. كتوصي مثلا، تجي تقول ليه عمر هاد ال citerne وخوي هاد 2 لتر ديال الدواء وطلقها مثلا 3 les vannes ولا 4 على حسب لي قطارات اللي عندك. توصية ما يديرش داكشي اللي قلتي ليه، يقدر يطلق هاد جوج قرعات وما يعمرش هاد ال citerne حتى الفوق. يقدر الا بغيتي تطلق انت نص ساعة اللي تزيد الدواء ديال ثلث ساعة اخرى من فوق، من بعدها تطلق ثلث ساعة اخرى، يقدر هو ما ينظمش لك هذاك الشيء، وتقدر النتيجة ما تنجحش ليك كما بغيتي. داكشي اللي بغيتي ديك النتيجة ما تنجح ليك. الاغلبية ديال الفلاحة كيديروا هادشي، كيجيب واحد كيحطو خدام ما عندوش مشكل، طلع ولا ما طلعش، يشوف هو الشهرية ديالو النهار السيمانة اللي بغا يتخلص، كي جات النتيجة كيما جات هو عنده الربح، واخا كاع ما تنجحش غادي تحيد ديك الميكا وتحيد داكشي، هو مخلص في نهارو، زايد 10 ايام ولا 15 يوم كاع. هادشي اللي كاين، ونطلبوا من الله التيسير. كل مع من لا قاصد يا ربي. شوفوا معايا الطاقة ديالنا، كاين شوية الضباب، الشميشه اللي باينة هي عاطيانا الماء. حنا غادي نعمرو في الشارع ان شاء الله، اللهم يسر. بيت الموتور خدام، سكتنا حتى 10 ديال النهار، خدمنا الطاقة ديالنا دابا راه كترمي لنا. طلبوا من الله التيسير. هذا راه غادي كنخوي فيه كما قلنا، ها هو شتي لحقت فيه النص، كنخوي هذاك الماء قديم، كنخوي نحيد باش ما يزيدش يعاود يتاثر يعاود ثاني يدير خصو جديد. واللهم يسر، نطلبوا من الله التيسير، نطلبوا من الله التيسير. حنا كنزيدو حتى هاد ال complet هذا من الفوق، ها الغبار complet. سير السي رشيد، الله يعطيك الصحة. سير كملوا الدراري، الميكا باقا غادية. اللهم يسر، طلبوا من الله التيسير. خدمة غادية، الغريس خدام، خدمة غادية. الشتا حبستنا دروك، خصنا غادية الخدمة هك هك، كيدوزو في الميكا. هاد الكريمات هانتوما عقلوا عليهم كي دايرين، غنساليهم ونجي نخدمهم. كرمات مديورين جنب ال chantier، اللي جاي ياكل يديز ياكل. اللهم يسر، طلبوا من الله التيسير. كرم بدا يخرج، طاحت عليه الشتا بدا يخرج. شوف الغبار كيخرج العصير ديالو، الغبار اللي درنا طاحت الشتا وشبع ما عطى العصير لا الزيتون لا فائدة كبيرة. الزيتونة سبحان الله العظيم كصبحات مبدلة، اللون ديالها تبدل، الزيتون بدا يخرج بدا يدفع. طلبوا من الله التيسير، شي صباح منور الحمد لله، اللهم يسر. فيرما ديال الليمون تبارك الله، الخدمة ديال الصح حتى هما حدانا، اللهم يسر.